اليوم موضوعنا حساس ويخوف، اما لازم نحكيو عليه. علامات الساعة: خسف وقذف ومسخ. الخسف، تخيل الأرض تنشق وتبلع الناس، هذاك هو الخسف. والحديث ذكر انه باش يكون 3 مرات، مرة في المشرق ومرة في المغرب ومرة في جزيرة العرب. القذف هو عقاب من ربي سبحانه، يرمينا بالحجارة من السماء، كيف اللي صار مع قوم اللي قبلنا يكذبوا الأنبياء، كيف ما صار مع قوم لوط. المسخ أخطر حاجة، يحول بعض الناس إلى قردة وخنازير، كيف ما صار مع بنو إسرائيل وقت عصوا أوامر الله. النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا بصريح العبارة: تجي اللحظة هذه وقت تكفر الخمور وتظهر المعازف وتولي المعاصي حاجة عادية والمجاهرة به. يعني يا جماعة رانا ما نبعدوش برش، ديما لازم الواحد يسر روحه. شنو نعمل باش نحمي روحنا من عقاب رب؟ هذوما آيات كبرى ماهيش أساطير، إشارات واضحة اللي وقت الذنوب تكفر العقاب يهبط. ربي ينجينا وينجيكم ويجعلنا من الناس اللي يسمعوا الكلام هذا ويتفكروا، مش اللي يضحكوا عليه ويتعدوا.